Bounds. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم انا سيكس، ورجعنا لكم بمقطع فيديو جديد وبحلقة جديدة بالقناة. وبهذه الحلقة شباب راح نحكي عن تحديث Clash Royale الجديد اللي اعلنت عليه الشركة اليوم المصادف، يعني اليوم شنو؟ المهم التحديث اللي اعلنت عليه الشركة اللي راح تنزله بعد كم يوم او ما ادري شو وقت راح تنزله، بس التحديث هو يشمل صناديق جديدة، صندوق legend. هذا الصندوق اسمه اسطوري، هو صندوق اسمه الاسطوري. هذا الصندوق كل ما تفتحه يطلع لك به بطاقة اسطورية واحدة، يعني مضمونة يطلع لك به بطاقة اسطورية. سعره تقدر تشتريه من المتجر 500 ماسة، وتقدر يطلع لك يعني بالهجمات كل ما تهجم يطلع لك، يعني بس هو شوية نادر مثل الصندوق الكريستالي والصندوق الأسطوري الكبير. الصندوق الثاني هو الصندوق الممتاز. هذا الصندوق الممتاز يطلع لك به 10 بطاقات ممتازة مضمونة، يعني 10 بطاقات ممتازة مضمونة يطلع لك بهذا الصندوق، وهذا الصندوق سعره 10,000 فلوس، وتقدر أيضا يطلع لك بالهجمات. ونزلوا 4 بطاقات جديدة، بطاقتين ما أعرف اسمهن بس راح أحط لكم صورهن، وبطاقتين legend هماتين ما أعرف اسمهن. هذا التحديث اللي أعلنت عليه الشركة. إذا تريدون معلومات أكثر تقدرون تروحون تزورون الصفحة الرسمية للشركة على الفيسبوك، اكتب Clash Royale بالإنجليزي بالفيسبوك وراح تطلع لك الصفحة وقدامها علامة صح، وراح تشوف الصور مال التحديثات اللي أعلنت عليها الشركة. ولهنا وصلنا لنهاية المقطع يا شباب. إذا عجبك المقطع حط like، وإذا ما عجبك حط dislike، واشترك بالقناة إذا ما كنت مشترك. كان وياكم أخوكم أنا سيكس، مع السلامة.